النهار واحد زوج تاع النساء كانوا يتهضروا. قالت لها فاطمه، قالت لها اسم كاين، انت دراهمك علاش مشمخين؟ فاطمة سمعت لها: انا راجلي ما يجي يمدهم لي حتى يبكي عليهم. قال لك حنا واحد السيد طلع صاحبه، قال له: احمد، واش بيك حزين؟ احمد قال له: انا مرتي تضحك معايا غير خطره واحده. قال له: وقتها؟ غير كي يلحق السهر. قال لك حنا راح المعلم، جا داخل الدار، جات مرتاح: يا راجل جيب لنا بيدو زيت. دار لها صراع: même pas 6 شهور من جبتك بيدو كملتيه. قال لك ذاك المعلم غضب وراح للمدرسه. جاء المدير قال له: شبيك زعفان؟ كرهت كرهت. قال لك حاجة هذه même pas 6 شهور من جبت لها بيدو تاع الزيت كملته. المدير قال له: لي هذه المراة راه عندك راح تسيق بيه. قال لك حنا راح الطلاب مشى طلب في الدار، خرج واحد المشحاح، قال له: اسم كاين؟ قال له: نقول لك حاجه، عندي شهر ما كليتش. المشحاح قال له: انويها ريجيم. قال لك حنا راه الدراهم داروا réunion، ال1000 فرانك، ال20 mille، ال10 mille. قال لك الدورو وما اتفقوا على 6:30 يجوا، هو جا على 7. كي جاو خارجين تلقاوه، قال لهم: فين كنت؟ قال لهم: طلعونا المشحاحين. قال لك حنا راح سيد جا داخل الدار، جات مرتو قالت له: جيب لنا المصروف. اسمع لها، قالها: بكري كنا ندو الدراهم في الجيب ونجيبوا المصروف في القفه. قال هذا الوقت رانا ندو الدراهم في القفه ونجيبوا المصروف في الجيب. قال لك حنا راح سيد كان يستنى في الشهريه، قال لك كيما جات راح وخلاها. قال لك حنا راح سيد هذا beaucoup tickets، معمر عنده الدراهم بزاف. قال لك كان يتمشى، خرج له واحد الجن، قال له: شبيك لبيك، كل ما تطلبوا بين يديك. السيد قال له: شوف انت واش تطلب وانا انا بخير عليا. قال لك حنا راح سيد هذا عنده الدراهم بزاف. قال لك عيط صاحبه في التليفون، غلط في واحد ال numéro، طاح عند واحد فقير بزاف، رفد عليه: الو سي فلان. سيد قال الو، فمك ربي. قال لك حنا راح سيد ما يجي داخل الدار يقول لولادو: السلام عليكم. جيب انت ابا، قالت لك ما جيب لنا الزيت. كل يوم: السلام عليكم ابا، قالت لك ما جيب لنا. قال لكم حاجه، من اليوم فصاعدا ما كان السلام عليكم، بالمعنى ما تقولوليش موراها حتى حاجه. قال لك سمانه ما قال لهمش السلام عليكم. واحد النهار راح يصلي، قال لك غير بدا يتحري جات مرته، قالت لها: اسمع غير ولا الاخر نعزي عليه. قال لك دار هكا في المراية وشافها، اسمع لهم: مساء الخير عليكم، مساء الخير عليكم. قال لك حنا راح سيد عندها النعاج يهبط من السوق، وعندها وحده مسكينه كي العود دائما يرجعها، عام ما تبعت له. قال لك حنا راه طلبت عليه في الليل، خرج: راسم كاين؟ راسم اعطيني 100,000 نجري على روحي. قال لك حنا راح شيبانيه مشات عند الطبيب، قالت له: يا دكتور، راسم كاين؟ يا وليدي انا عندي مشكله، انا كي نكون في الدار كي ناكل حبات تاع تفاح في مخي شغل كليت زوج، وكي نبغي نشرب كاس ماء في مخي شغل شربت زوج كيسان. اسمع لها الطبيب: شوفي يا الحاجه، كي تروحي للدار حبه تاع تفاح قسميها على زوج، في مخك كلي كليتي تفاحه، كاس ماء ديري غير نص، في مخك كلي شربتي كاس. كي جات رايحة على حاجة دراهم، شحال نخلصك؟ اعطيني 20 mille. عطات له 10 mille. وعلاه؟ يا وليدي انا قلت لك هاك 10 mille، في مخي شغل عطيتك 20 mille. قال لك حنا راح سراق كريسا الشيبانيه، دارها ال portefeuille وهرب. قال لك جا في virage حل ال portefeuille، الان الورقة تاع الضوء، الورقة تاع الماء. قال لك راه خلصهم. قال لك حنا راح جزائري كان عندنا micro ordinateur. قال لك 5 minutes هذاك l'ordinateur طرطق. رجع la maison، قال له: لازم درت له عاود عمي. قال لهم: لا، ركبت له عملية حسابيه، نخلص مليون في الشهر ونصرف 1,600,000، كم تساوي؟ قال لك انا راح سيد راح يعقب العسكر ومن بعد هرب. جات امه قالت له: مالك؟ قال لها: ما الخدمة الوطنية هذه ما نخدمهاش. قالت له: قالت له: بلع من عندهم وحل روحك.